الله يخليكم، الله يطول عمركم، الله يخليكم لينا، الله يخليكم لينا. لا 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 لا. مولاي مولاي مولاي. منين هاد السلعة؟ الشمعية. شحال هاد البركة؟ كله ثمن. تقريبا. كاينه 56، كاينه 56، كاينه ديال 56. وريدي 56. بحال هذا هو، هذا هو نقول فيه 66، 68. زايد عليها 10000 ريال. واه، ما زيد عليه. شنو من ماركة بركي؟ كي داير البيع؟ شويه لا خلص. عاد؟ ما جات شي حاجه. وكتبيع؟ شويه. خرج شي 20. بهاد الثمن 56؟ هي ما كاين الصغير كاين الكبير، وباش غنكذب عليك نقول لك انا كنبيع بثمن واحد؟ لا، كاين كله ثمن. على هذا غنحاملوا مع هذا؟ لا. ها راه كاين اللي غليظ، كاين اللي moyen، كاين اللي احنا راه ها كاين اللي طويل، كاين اللي قصير، ها. هذا بيت هذاك تمحك تقد حق. اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. مرحبا بكم كاملين، جلنا من هبه لهبه. شحال دايرة شريف؟ كاينه عندنا ما بين 50 و 60. ديتي اوريني 50. ها هو هذا مولاك ديالك. خليها خليها الناس تتمتع عليها. هي هي. السلعة الجوده. كيتباع مزيان؟ ويتباع مزيانكم ويتباع زريبه، والسيف ما تخرج منها. هذا هو الصون ديالي 120,000، 30 راسو. تبارك الله عليك. مرحبا بكل شيء، اللي جاي يتقدى واللي ما جاش ما يتقداش، كل شيء خوتنا. علمن. Oui، هاني هاني. وريني ديال 35. راه هذاك ديال 35. هذا 36. باقي واحد اخر تما. هذا شحال هذا؟ هذا كان فوس. لا ماشي عدليه. لا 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 لا، كتقيموا غير. ايوا هي، شوف هكاك وكاين عاوتاني. كاين اقبال على العنزي. اجي نوريك. ها؟ اجي نوريك هذا ولا واش؟ انا قلت 50. ها ديري. مليح مليح. تبارك الله، ديري، تبارك الله. كيطلبوا الناس. ها هو مدور. صافي راسهم. بيوع هذا، ها الاخرين. كي كديروا كيعطيوكم التسويق؟ شحال كيعطيوكم؟ لا، كيعطينا دابا التسويق. دابا شحال هذا في هذا؟ شحال هذا التسويق؟ عطانا دابا 6000، غادي يجي في العشيه. واش غيجي اليوم نيت؟ اليوم ها الاخرين. والحوايج شحال كيداو عندك؟ قول لي بشحال كيبداو هاد؟ من 79 حتى 85. اغلى واحد هو 85. عندي انا. عندك؟ لا لا، شي كيقولوا المليح هذا برقي. هذا برقي تني تني. اثنين. توفيق اسيدي. مازال ما جاوبتنيش. لا ولا ماشي، لا هذيك ما عندها علاقة مع، لا هذاك الخاص، هذاك ماشي خاص، ماشي الاول، هذاك راه شنو حتى هو دار رحله. لا فرح تما، شوف صيم هذاك حتى واحد. كيبداو منين؟ شنو ندير لك اصاحبي؟ واش انا بوحدي؟ لا، الثمن اش داير؟ قال لك من 30. من 30، 30، 30، كيبداو من 30. والرالي ديال 30، وريني شي واحد 30، واغلاهم شنو هو؟ من سويت 30. اجي من هادو اجي. ماشي انت مولاهم، صافي ماشي مشكل. ماشي مشكل. اش شريت؟ السلام عليكم. ماشي ولدي، هذا كاين غير. المهم بحال. انا جبت 30 من 70 وين 30 اللي وين 30؟ ورينا شي واحد. 30. مول 30، هذا مول 30. ايوا. داتو. هو مثلا الثمن دات شغي حدي تغير تعجب كان خصك السبع ديال ماشي الشناق، ماشي انا واش الفيديوهات ديال سالك الساغي. كيطلبوهم الناس. ها. كيطلبوهم الناس. ايه، ذا الساغنه. الساعة غرور. ذا الساغنه. تبارك الله. واغلاهم شنو عندك هنايا؟ اغلى غوريدي خاطرين غاسنين تيني 65، 50. تا كان 50، انا مزيد 50، 48. ايوا تبارك الله عليك. شرفيني عم سعادة القاي تحياتي بزاف. هات الهولي انا. المحل ما كاينش الساعة ديال الجهة قليله، ما كسبتش شي ما اسئلة كاين تبارك الله، كاين السلعه، الثمنات كاين كلشي، كاين السلعه، كاين المتوسط، كل واحد هذا كل واحد. كاين السلعه، ما كاينش. كديروا دوريات. كاين كيجي كيشري. ما كاينش باش تشري وتعاود تبيع لي. ابدا. يعني البيع كيبدا عند مول الشيء. مباشرة للمواطن. هذاك يجي من البهايم للمواطن. هادو اللي دخلوا كاملين عندنا، اللي فين كاينين، اللي جاو، دايرين لهم registre. شحال جاب ديال البهايم، شحال. شحال بهايم، شحال باع. l'ONSSA كدور كدير. بارك الله فيك يا سيدي، الله يخليك. ياك كاين. التدابير اللي دارت المخازن متواجدين والكاميرات. donc هنا فاش كيخرجوا كاين شي زوين كيفاش كديروا لهم؟ كيبيع شي حولي كيعطينا ال bon ولا كيخرج لنا الحولي. فاش كتخرج كتشد ال bon. ممتازه، هذه احسن طريقه باش ملي خرجت سعر ولا شي حاجة كتعرفوا. ما نعرفوش بانه الشناق ولا ديال. فاش كيدخلوا السلعه، فاش كتعرفوا داك منين جا، عندكم ال registre. النمرة التليفون ديالو، السمية ديالو، منين جا. حتى بالنسبة للحولي دابا يبقى عندنا، كيبقى عندنا، كيعطيو النمره، كيبقى اللي ما عندوش اتساع فين يديرو كيبقى ليه. كيبقى يومين. العيد عاد كيمشي. ولا دا شي واحد فيه شي مشكل كنوقفوا معاه في البلاصة باش يبقى النمرة ديال النمرة، كل واحد. كل واحد النمره، donc عارفين انتوما. النمرة ديال تبارك الله عليك. كل victime بالنمره ديالو. حتى الا خرج باش تسرقها ما كتكونش، كيجي حتى لهنا اللي ما عنده ال bon راه كنوصلو كيجي في الكاميرا. الله عليك. donc العملية الحمد لله ناجحة. كيفاش الثمينة غادي يوقف شوية اليوم؟ والناس دابا الموظفين تخلصوا. تبارك الله عليك. بارك الله فيك.